احنا رانا نستوردوا في السفهاء والتافهين ونحطوهم ونجروا موراهم، نحطوه في الطوموبيل يجري وحنا نجروا موراها على رجلينا، ونجيبوا له نسانا يزغرتوا لهم ويبح عليهم في وجوههم. احنا هذه، احنا هكذا الثقافة الموجودة تاعنا. ولينا حنايا الثقافه، ولينا نبينوا روحنا بهذه الطريقه. يعني نسال الله السلامة والعافيه. الانسان والله غير وجعه، قلبه يوجعه. ولو كان ينوضوا الشهداء ويشوفونا هكذا جايبين انسان تافه، مهما كانت التسويق. انا عمري ما شفته، والله ما نعرف لا اسمه. عياو يقولوا للناس فلان فلان فلان، والله ما عرفته. هذا شفته ما شفتوش، عمري ما شفته. الحمد لله ربي ما لقاني به. بصح من بعد كي تسمع واش يدير الانسان هذا، مصيبة انه يولي هذا هو القدوة تاعنا، والناس تفرش له وتعس عليه، والحراسه والدنيا، وتدخل منا وزيارات، وتدخل هنا وشوف هنا شوف هنا. والله غير عيب واحد كيما هذا يدوس على ارض مسقيه بدم الشهداء. والله غير عيب، والله غير عيب. ولهذا الانسان يعني يتغيض عمره في حوايج كيما هذو، لما يشوفهم يتوجع القلب نتاعو، ما يقدرش ما يتكلمش. الانسان ما يقدرش، ما نقدروش ما نتكلموش على حاجة كيما هذه. ونسال الله السلامة والعافيه.